اهلا وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا الناس الطيبة. كل عام وانتم بخير، تعاودوا بالصحة والهنا والعافية ان شاء الله. ورانا اليوم جبنا لكم ال dix-sept، المفتاح ال dix-sept ال cliquet، يفتح هاك وهكذا يسكر، هكذا يسكر وهكذا يفتح. ربي يحفظكم ان شاء الله. سي بشير ما تروحش حبيبي، ورا مول هذه، ورا مول 2000 ما طلعش انا ندخلها، خليها برا، خرجها برا اللي تاع خويا الله يفتح عليك. صح كاين هذه عطاونا 38 مليون essence، هذه 38 مليون حفظكم الله ورعاكم. ذاك نصوروا هضنا يزينها، ها هضنا يزينها، ربي يحفظه ان شاء الله. كي تكبر ان شاء الله بربي، ان شاء الله بربي ان شاء الله ما تخدمش قبل الوظيفة العموم، خلاص هاي بعد الوظيفة العموم خدم تاجر، روح للعسكر، روح بقاجي، ديرهم قاعدين، روح ما تخدمش قافل الوظيفة العموم. راه يا مخلوق ربي راك تعيش قبل كريدي. جماعة الوظيفة العموم راهم بقاش خدامين، بصح يا ودي الحمد لله، رانا نقولوا الحمد لله خويا. صح كاين هذه 45 مليون، ايش بداه؟ هذه 55 مليون، هذه اللي حداها 55 مليون، هذه مازوت بعد عليها، تتبعدوه يا خويا، بعدوا ال matériel، بعدوا الحيوطات. هذه وين 45 مليون، هات لي رقم الهاتف، يا طفله ارواح. هذه 45 مليون فيها محرك un neuf، moteur زينة، موتور زين زين، قال لكم موتور زين، قال لكم révisé جديد. ايه 07 07 83 83 14 14 05 12 05 12 12. عيطوا عليه، راه هنا في عين وسارة ويلي جلفه ياك. الصحة مرحبا بكم. تبيعوا تبدلوا ولا تبيع برك؟ نبيع ونبدل، قال لكم نبيع ونبدل. ها عيطوا عليه، ربي يحفظكم ان شاء الله. شامي هذا خادم ماشي، تعال ماشي دروك من بعد. صح هذه 45 مليون، هذه 35، هذه 205 35، السيلو 35، وال 405 اللي راهي من هي راكده 35. هذه الكليو، هذه الكليو الله يبارك، اللهم صل على الحبيب، زينة خيرات ربي الله يبارك، 55 مليون، هذه 45 مليون فيها المساعدة. ها عيطونا مرحبا بكم. كاين هذه 70 مليون البيع تاعها. هذه الخريدات اللي عندنا ها هم باع عليها كلب. هذه وين عطاو 45 البيع 52، R4 10 ملايين. هاي هذا ندورو هاك ونجيو هاك نروحو من هنا. هذا ال matériel اللي عندنا واللي يشقى على هذا واش كاين. حفظكم الله ورعاكم. السيلو هذه 35، كاين النيسان هذه عطاونا 75 مليون. واحد جاني قال لي نديها شحلح كيما راها سقاط مقاط، نديها نرفدها كيما راها. هاي هذه هنا عطاونا 85، وهذه النيسان عطاونا 75 كيما راها، شوفيها كيما هاك عزيزي المشاهد. وعطاونا 85، قال لي مولها نوض لي وسيلي ب 85، قلت له يا ودي بارك الله فيك وربي يحفظك. وعطاونا 75 سقاط مقاط. قال لي نديها، لقيتها ثاني فكرة واحدة اخرى، ولا ديرها الموتور تاع دامبير ولا تاع قولوني ولا الله يعاونه ولا ديرها pédale. كاين النيسان هذه عطاو سيزوكي هذه عطاونا 85 مليون. هذو الخريدات اللي عندنا. هذه رقم الهاتف يقول لي 0 05 59 85 83 33. رانا في عين وسارة ويلي جلفه. مرحبا بكم والسلام عليكم.